السلام عليكم، معكم رشيد من قناة إيكوزا. اليوم إن شاء الله غادي نبداو موديل جديد. هذا الموديل هذا كيقراوه الناس ديال ليستيا، كونطابيليتي دونتربريز ولا تكنيسيان سبيسياليزي كوميرس. دونك هاد الموديل هذا غادي نقراو فيه بزاف تاع لي شابيتر. دونك هذا هو الشابيتر الاول اللي غادي نقراو اليوم. دونك ابري غادي نشوفو لي رابور بروبورسيونيل، لي غروندور بروبورسيونيل، et après les intérêts simples, les comptes commerciaux et l'équivalence des effets et les comptes courants inchallah. Donc au chapitre, donc les pourcentages, غادي نشوفو définition. Donc on appelle pourcentage le rapport constant de deux grandeurs proportionnelles quand la mesure de la seconde égale à 100. يعني هاد البورسونتاج هو واحد البروبورسيون اولا واحد التناسبيه بين جوج ديال الاعداد ملي تيكون المقام كيساوي 100. دونك باغ اكزومبل 5%، سي كلير. دونك قلنا هو واحد البروبورسيون اولا واحد التناسبيه بين جوج ديال الاعداد ملي كيكون المقام كيساوي 100. دو بوين دو في ماتيماتيك اون دو كا ديستينكت، يعني عندنا جوج ديال الانواع ديال لي تيب ديال لي بورسونتاج. كاين بورسونتاج ديريكت و بورسونتاج انديريكت. سكي كونسيرن لو بورسونتاج ديريكت هو كنطبقوه ملي ديك لو كونتيتي اللي غادي نطبقوا عليه اولا ديك الكميه اللي غادي نطبقوا عليه كتكون معروفه عندنا، يعني معطيه لينا، سي كلير. والعكس صحيح، فاش كيكون ديك الكونتيتي اللي غادي نطبقوا عليها لو بورسونتاج كتكون انديريكت، كتكون ما معروفاش، كيكون بورسونتاج انديريكت، سي كلير. دونك قلنا الا كان هذيك الكونتيتي اللي غادي نطبقوا عليها يعني البورسونتاج سابليك سور اون كونتيتي كوني، يعني غيطبق على ديك الكميه اللي معروفه كيتسمى بورسونتاج ديريكت. الا كانت ديك الكميه ما معروفاش كيتسمى بورسونتاج انديريكت، سي كلير. نشوفوا واحد ليكزامبل. دونك قال لك ان كوميرسون achète un article au prix de 9000 dirhams. Il désire de réaliser un bénéfice de 20% sur le prix d'achat. Quel sera alors son bénéfice? دونك هنا قال لك واحد التاجر بغى يشري واحد الارتيكل بهذا البري هذا، وبغى يدير واحد البينيفيس سور لو بري داشا، يعني بغى يدير واحد 20% سور لو بري داشا. دونك حنا انا كنعرفوا بلي لو كوميرسون او التاجر هو واحد الشخص اللي كيشري دي زارتيكل كيبقى يعاود فيهم البيع بالصولون واحد الهامش ديال الربح بالنسبه ليه، سي كلير. دونك كيفاش غادي نحسبوا هاد البينيفيس هذا؟ دونك لو كونتيتي معطيه لينا كوني، دونك غادي نحسبوا لو بورسونتاج. دونك غادي نديرو 20% مضروبه في 9000، اولا غادي نديرو 9000 مضروبه في 20 مقسوم على 100، سي كلير. باينه غادي تعطينا 1800. Donc, plus généralement, une quantité représentée par un pourcentage de X% applicable à une quantité P se calcule comme suite. Donc, قال لك دونك إلا خرجت يعني إلا تعطات لنا واحد الكونتيتي يعني معروفة وبغينا نطبقوا عليه واحد البورسونتاج X%، دونك كنشدو داك X% وكنضربوه في P وكيخرج لينا البورسونتاج، اولا كنديرو بي مضروبه في اكس وكنديفيزيوه باغ 100، سي كلير. دونك دابا ندوزو البورسونتاج انديريكت. دونك بالنسبه للبورسونتاج انديريكت حتى هو سهل. دونك كاينه علاقه غادي نطبقوها وغادي نخرجوه. دونك ان كوميرسون achète une marchandise à 24000 dirhams et désire de réaliser le bénéfice de 25% sur le prix de vente. Quel sera dans ce cas son bénéfice? دونك هنا واحد الكوميرسون هو شرا واحد المارشانديز 24000 وقال لك بغى يدير واحد الربع، يدير واحد البينيفيس ديال 25% سور لو بري دو فونت. كيما كتشوفوا هنا لو بري دو فونت هي انكون، يعني ما عرفناش شحال فيها. دونك كيفاش غادي نخرجوها؟ دونك بلي جينيرال لوrsque le bénéfice représente X% sur le prix de vente، يعني ملي كيشكل البينيفيس او الربح كيشكل اكس على 100 في لو بري دو فونت اولا يعني الثمن ديال البيع. كيفاش كنديرو البينيفيس كيساوي البري داشا، البري باش شرينا كنضربوه في داك اكس، يعني داك البورسونتاج ديال الربح، وكنقسمو على 100 ناقص البورسونتاج ديال الربح، سي كلير. دونك نشوفوا هاد التمرين هذا وغادي نديرو عليه الجواب. دونك ما كاينش. دونك كيفاش غادي نديرو بري داشا كيساوي 24000، غادي نضربوها في 25، دونك غادي نضربوها في 25 وغادي نقسمو على 100 ناقص 25 اللي هي 75،
سي كلير. دونك هكا غادي نديرو. دونك انا ما درتش التصحيح سمحوا لي. دونك نشوفوا دابا التطبيقات ديال البورسونتاج فين كيكون. دونك نشوفوا اول تطبيق على لي ريدكسيون سور لو بري او التخفيضات على الثمن. Donc, en général, le commerçant accorde à ses clients une réduction de 1% calculée sur le prix de vente public. يعني التاجر كيعطي الكليان ديالو دي ريدكسيون ولا تخفيضات على لو بري كيتسمى بري دو فونت بوبليك ولا كيتسمى بري دو فونت كاتالوج. يعني داك البري دو فونت اللي كيكون في الكاتالوج ديال لا سوسيتي اولا بري دو فونت بريت اولا بري دو فونت ماركي سولون لا مارك. دونك سي كلير. دونك دابا نشوفوا لي كالكول ديال البري دو فونت. دونك اول كالكول غادي نديرو كالكول دو بي في سي اولا بري دو فونت كاتالوج بدلاله بري دو فونت. سي كلير. دونك هنايا لو بوين دي ديبار بالنسبه لينا هي البي في سي اولا بري دو فونت كاتالوج والبوين داريفي هي البي في. مزيان. دونك غادي نديرو يعني اول حاجه غادي نحطو داك ليليمون اولا داك العنصر اللي خصنا نحسبو اللي هو بي في سي وي اون تيرمين يعني وغادي نساليو بداك ليليمون اللي يكون اصلا راه معطي لينا اللي هو بي في. سي كلير. دونك هذه هي العلاقه كنديرو بي في سي كتساوي 100 ديفيزي بار 100 ناقص ا. اش كنقصدو بديك ا هي الريدكسيون اللي عطاها. مثلا الا كان عطيه 5% غادي نديرو هنا 5 في بلاصه ا. مثلا نشوفوا الا عطاه جوج ديال لي ريدكسيون دونك نديرو عطاه مثلا 5% و 4%. دونك نديرو هنا 100 على 100 ناقص 5 ناقص 5 يعني 95 كنضربوها في 100 على 100 ناقص 4. سي كلير. و بي في راه كيتعطى لك في المعطيات. اوكي. دونك دابا بالنسبه للكالكول دو بي في يعني بري دو فونت بدلاله بري دو فونت كاتالوج. دونك لو بوين دو ديبار بالنسبه لينا عاوتاني هي بي في اللي خصنا نحسبو ولو بوين داريفي هي لو بي في سي. Donc, un commerçant accorde à ses clients de remise de 10% et 8% calculés sur le prix de vente, sachant que le prix de vente catalogue est 25 000 dirhams. Donc, حنا خصنا نحسبوا دابا هنايا لو بري دو فونت او لا بي في. دونك العلاقه ديال لو بري دو فونت هي هذه. دونك كاينين عندنا جوج ديال لي ريدكسيون. دونك عندنا 10 و 8. دونك غادي نحطوا هاد العلاقه هذه وغادي نديروا التطبيق العددي. دونك غنديروا 100 ناقص الريدكسيون الاول اللي هو 10 على 100 مضروبه في 10 مضروبه في 100 ناقص الريدكسيون الثاني اللي هو 8 على 100 وكنضربوه في بي في سي. راه بي في سي ديجا غيكون معطي لينا اللي هو هذا. دونك لو بري دو فونت كاتالوج اي 25000 درهم. دونك ابخي غادي نحسبوها تعطينا 20700. سي كلير. دونك ليسونسيال تكونوا عارفين بلي بي في سي كيساوي 100 ديفيزي بار 100 ناقص الريدكسيون الاول كنضربوه في 100 ديفيزي على الريدكسيون على 100 ناقص الريدكسيون الثاني وكنضربوه في بري دو فونت. اما بالنسبه الا بغينا نحسبوا لو بي في اون فونكسيون دو بي في سي كنقلبوهم. دونك كنديروا 100 ناقص الريدكسيون على 100 كنضربوا عاوتاني في 100 ناقص الريدكسيون على 100 وكنضربوها في بي في سي بري دو فونت كاتالوج. سي كلير. دونك دابا نشوفوا عاوتاني لابليكاسيون ديال لي بورسونتاج في لي ريدكسيون سو لو بوا ولا تخفيضات على الوزن. دونك لو بوا توتال دي مارشانديز انومي لو بوا بروت يعني الوزن الاجمالي ديال واحد المارشانديز كيتسمى لو بوا بروت. اون ديستانغ بليزيور ريدكسيون سور لو بوا يعني كاينين بزاف ديال لي كاينين بزاف ديال لي ريدكسيون سور لو بوا تخفيضات سور لو بوا. دونك كاينين 4. دونك لاطار هو واحد ريدكسيون سور لو بوا دومبالاج يعني هو واحد التخفيض على لو بوا دومبالاج برينسيبال. سي كلير. يعني كل ما كان لومبالاج اصلا هو بحال قلتي داك باش كنغلفوا السلعه مثلا صنادق ولا ميكا ولا شي حاجه بحال هكا. دونك سي كلير. دونك كل ما كان هذاك البوا دومبالاج كثير كل ما كيعطيه لو كوميرسيون كيعطي لي كليون ديالو لي ريدكسيون. لا سيغتار سي ان ريدكسيون سور بور امبالاج سيبلومونتير يعني كيفاش. دونك هاد لي سيغتار هذا كنعطيوهم على لومبالاج سوبلومونتير. كيفاش زعما يعني بحال قلتي درتي لومبالاج في وسط لومبالاج مثلا درتي ميكات ابري دوك مثلا درتي سلعه في الميكات ابري درتيها في الصنادق يعني درتي جوج ديال لي زومبالاج يعني سوبلومونتير. سي كلير. يعني امبالاج وسط امبالاج. دونك ندوزو لو دون سي اون ريدكسيون اكوردي بور التيراسيون ناتوريل دو لا مارشانديز يعني هو واحد الريدكسيون كنعطيوه فاش مثلا كنديروا لا ليفريزون او كنديروا مثلا كنصيفطوا سلعه
وداك المناخ فاش صيفطناها السلعه كتلف لينا، يعني ما كتبقاش في ميم كاليتي ديال النهار الاول سي كلير. دونك بحال قلتي كتلف السلعه على حسب الطقس، الا كان الشمس ولا شي حاجه بحال هكا. دونك هنايا كاين لا ريفاكسيون ريدكسيون اكوردي بوغ افاري دون لا ليفريزون، يعني فاش كتعطل على لا ليفريزون يعني ما كتوصل السلعه في الوقت اللي دار معاك الكليون، كتعطيه واحد الريفاكسيون ولا واحد التخفيض كيتسمى ريفاكسيون. دونك قال لك لي ريدكسيون سور لو بوا سو كالكول ايغالمون اون كاسكاد. يعني اش كنعنيو اون كاسكاد؟ يعني بحال قلتي واحد الشلال، يعني غتبدا بلوطار و لاطار غتبعو لا سيغتار وغتبعو لو دون وغتبعو لا ريفاكسيون، يعني يكونوا متابعين. هادشي اللي كنقصدو ب اون كاسكاد. دونك نشوف واحد ليكزومبل. قال لك لو با بروت دو مارشانديز اي 5200 كيلوغرام، la taille de 2%, le don 3%, la réfaction 1,5%. Calculer le poids net facturé. Donc là, le poids total d'une marchandise appelé le poids brut. Donc on a donc 5200 5200 kg. Donc غادي نديروهم اون كاسكاد، يعني لي ريدكسيون سور لو بوا كيتحسبوا اون كاسكاد. غادي نبداو بلا طاغ هو الاول. دونك 2% لا طاغ 2%، غادي نضربو 2% في 5200 غتعطينا 5200 غتعطينا 104 سي كلير. ابري غادي نحسبو النيت واحد. نحسبو النيت واحد كيفاش غنديرو؟ نديرو بوا بغيت ناقص المونطون ديال لا طاغ سي كلير، يعني 5200 ناقص 104 وغادي نحطوه هنا في النيت. ابري غادي نحسبو لو دون. دونك لو دون قلنا 3% 3%. دونك غادي نضربو 3% في النيت، يعني 3% مضروبه في 5096 غتعطينا 152.88 سي كلير. ابري غادي نحسبو عاوتاني نيت. دونك غادي نديرو نيت واحد ناقص المونطون ديال لو دون 5096 ناقص 152.88 غتعطينا 4943.12 كيلوغرام سي كلير. ابري غادي نحسبو الريفاكسيون ديال 1,5%. دونك غادي نديرو 1,5% غادي نضربوها في النيت جوج، يعني 1.5% مضروبه في 4943.12 غتعطينا 74.15 سي كلير. ابري غادي نحسبو نيت بوا نيت فاكتور، غادي نديرو نيت جوج غادي نقصوه من لا ريفاكسيون المونطون ديال لا ريفاكسيون سي كلير. دونك يعطينا 4868.97 كيلوغرام. دونك دابا نشوفو اخر ابليكاسيون ديال لو بورسونتاج او ماتير دو لا تيفيا. دونك نتوما ديجا غتكونوا شفتوا لا تيفيا في لي زوبيراسيون كورونت ولا لي كونسيبت دو باز لا كونطابيليتي. دونك لا تيفيا بلا ما نديرو عليها الرابيل هي واحد لا تاكس كالكولي سور لي زوبيراسيون دو مانيير كوميرسيال اندستريال اي ارتيزانا. دونك يعني لا تيفيا هي واحد لامبو كتخلص على كل اوبيراسيون دارتها الشركه. دونك غادي نشوفو لو بورسونتاج او ماتير دو لا تيفيا. دونك كالكول دو لا تيفيا غادي نشوفو كيفاش كيتحسب. دونك لا تيفيا سو كالكول سور لو بري دو فونت اور تاكس، يعني التيفيا كنحسبو على لو مونطون اور تاكس سي كلير. il s'ajoute à ce prix يعني فاش دونك il s'ajoute à ce prix pour obtenir le prix de vente tout taxe compris. يعني ديك لو مونطون اللي كيخرج لينا في التيفيا كنزيدو على المونطون ديال اور تاكس وكيخرج لينا لو مونطون تو تاكس كومبري تي سي سي كلير. دونك غنديرو هنا دي زابريفياسيون. دونك تي كنقصدو بها لو طو دو لا تيفيا، بي اش تي يعني بري اور تاكس، le prix hors taxe, PTTC, le prix tout taxe compris, TVA, le montant de la TVA. Donc غادي نشوفو دابا يعني دي فورمول ديال calcul de prix TTC et prix hors taxe. Donc la TVA قلنا هي le prix hors taxe كنضربو في لو طو ديال TVA سي كلير. après prix TTC هو le prix hors taxe فوا واحد على جوج، يعني إلا بينا نحسبو تي تي سي عندنا لور تاكس و تيفيا. دونك غنديرو بري اور تاكس مضروبة في 1.2 مي لوغسك لو طو دو لا تيفيا ايكال ا 20%. دونك إلا كان شي طو آخر ما غاديش نديرو 1.2 سي كلير سولون لو طو لي تعطى لينا في التمرين. ابخي بري تي تي سي كيساوي بري اور تاكس بلس تيفيا راه قلناها هنايا. دونك عاوتاني بري اور تاكس الا بينا نحسبو بري اور تاكس غنديرو بري تي تي سي وغادي نقسمو على 1.2 مي عاوتاني لوغسك لو طو دو تيفيا ايكال 20%. دونك الا كان عندنا واحد الطو اخر كيساوي مثلا 25 ولا 14 ولا شي طو اخر ما غاديش نديرو 1.2. دونك نديرو اكزومبل. دونك ان كوميرسون فوند دو مارشانديز تو تاكس كومبري ا
19560 dirhams, TVA 20%, déterminer le prix de vente hors taxe et le montant de la TVA. Donc, نحسبوا دابا le prix de vente hors taxe. Donc, le prix de vente TTC راه كاين عندنا ها هو قال لك لو marchandise tout taxe compris. دونك كيفاش غادي نديرو؟ غادي نقسموها على 1.2 ها هو قال لنا نحسبوا اور تاكس، غادي نشدو تي تي سي وغادي نقسموا على 1.2. داكشي درنا هنا، غنشدو هاد المونطون هذا وغادي نقسموا على 1.2 عطينا 16300. سي كلير. ابخي غادي نحسبوا تي في. دونك تي في قلنا كيطبق على لور تاكس، دونك كيطبق على لور تاكس اولا نقدروا نديروا واحد الطريقه اخرى. دونك قلنا حنا يعني تي تي سي كيساوي اور تاكس بلس تي في ياك. دونك تي تي سي كيساوي اور تاكس بلس تي في. نقدروا نقلبوا ديك العلاقه ونديروا تي في كتساوي تي تي سي ناقص اور تاكس. باينه الا حطيتوا العلاقه قدامكم. دونك قلنا تي تي سي كتساوي اور تاكس بلس تي في، نديو تي في للطرف الاخر غتولي تي في كتساوي تي تي سي ناقص لور تاكس. دونك داكشي درنا هنا، غنديرو 19560 غادي نقصو منها لور تاكس غتعطينا تي في. سي كلير. دونك ديسي لا اون فيني بور لو بورسونتاج. في الحصه لا سيونس اخرى غنديرو لي رابور بروبورسيونيل، لي غروندور بروبورسيونيل، لو بارطاج انفيرسمون بروبورسيونيل، ديريكتمون بروبورسيونيل. دونك